صباح النور، نتمنى انكم تكونوا مزيانين وعلى خير. Alors اليوم نهار الخميس غادي نبداو la journée ديالنا من الصباح ان شاء الله حتى الليل كالعاده. Voilà، طلبتوا مني les vlogs و les routines، غير سمحوا لي هاد الايام هادي غبرتي شويه، ولكن j'étais trop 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 active sur Instagram هاد الايام هادي. كنبارطاجي معكم les repas، les recettes، les masques، bon اي حاجة دازت في النهار ديالي كنحاول نبارطاجيها معكم في les stories. ولذلك الا ما كنتوش متبعيني ما تنساوش تاجوتوني sur Instagram، غادي تشرفوني اكيد ومرحبا بالجميع. Alors اليوم فقت مع 6 ديال الصباح، donc كنت خدامه من 6 ومازال لحد الان خدامه. Et هذه دابا تقريبا 12 الا ربع ومازال ما فطرتش، بقيت خايده مع الخدمة ونسيت راسي. ايوا لقيتوني يلاه كنوجد الفطور ديالي، قلت شوف اليوم غادي ندير un vlog، ما غاديش نلقى des excuses، c'est pas grave غادي نخرجها. المهم غندير لها تخريجه، ما زيدتكمش معايا من الصباح، قلت لكم voilà كنت خدامه وهذا كوزينه مازال شي شوية مرونة، le lit مازال ما جمعتوش، vraiment ما درت حتى شي حاجه، فقت directement على الخدمه. Et voilà، donc اليوم غنهضروا شي شوية وندردشوا شوية وندوزو la journée شي شويه، نشوفوا شنو غادي نديرو في هاد la journée ديالنا. Donc voilà، غادي نبدا le repas ديالي. Je suis toujours في le programme Whole 30 اللي مازال ما هضرتش لكم عليه، من قريب ان شاء الله غادي نهضر لكم عليه. و voilà هادشي اللي كاين. Donc يلاه نوجدو الفطور وعاد après نكملو la journée ديالنا parce que فيا الموت ديال الجوع. À toute. Voilà les chéris، انا يلاه جلست نفطر. Voilà، donc درت des fruits omelette و du thé à la vanille، صافي. Alors هاد الكيس هذا يلاه خديتو من Miniso بشي 40 درهم، المهم 39 درهم. عجبني الشكل ديالو، غتلقاوهم مازالين كاين بزاف ديال الشكيلات. غتلاحظوا انا ما كاينش الخبز parce que le programme Whole 30 ما فيهش الخبز، et du coup j'essaie de diversifier هكا. بعض المرات في الفطور مرة كندير fruits، مرة كل مرة صراحة وشنو، اومليت مع فلفله، اومليت بوحدو، المهم كل مرة وشنو كندير. Donc نفطر وعاد après نرجعو نكملو la journée ديالنا. Donc je vous dis à tout à l'heure. She works nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She's once alive, I'm for a baby, all on her own, no one will come. She's gotta save him. She tells him, oh love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. She tells him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow up, have a good life. I'm gonna do what I got to do. Alors غادي نكمل الخدمة ديالي، غادي نافونسي vraiment مزيان حتى نسالي كلشي ونسالي الخدمة ديالي، عاد après نوض باش نكمل la journée. كما قلت لكم عرفتي راه مازال الدار مرونة وباقي داكشي في عقلي، donc خصني تنجمع vraiment كلشي. راه même بيجامه هادي اللي نعست بها هي اللي فقت بها، ما بدلت لا حوايجي لا حتى شي حاجة، tellement صافي j'étais prise بالخدمة. Donc voilà، je vais avancer un petit peu ونساليها carrément وعاد après نكملوا la journée ديالنا ensemble. À tout à l'heure. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's انا رجعت معكم الصباح، درت la machine. اليوم الجو صراحة شي شوية frais، البارح كان الصهد، اليوم المهم برد الحال شي شوية. نشرب الحويجات وعاد après نرجع معكم. Rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Oh, rock-a-bye, oh, rock-a-bye, oh, rock-a-bye, bye, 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 bye. Now she's got a 6-year-old trying to keep him warm. شوفوا هاد la plante، je pense عقلتو عليها. عرفتي شحال فرحت فاش كبرات. دابا خصني نبدلها le pot، ندير لها شي واحد كبير باش تزيد تعطي. المهم حتى نبقى شي وقيت ان شاء الله نمشي pépinière باش نبدلها le pot. Donc باش نديز على الاخرين نشوفو شعري كي داير. المهم. Heureux. Alors j'ai fait vraiment le ménage ديال الدار كامله، مسحت الغبرة وداكشي. المهم ما صورتوش معكم parce que ça sert à rien، شي حاجة اللي كنديروها كاملين. Bon, j'essaie de vous donner شي شوية ديال la motivation pour le ménage، mais فاش كنبقى نصور وندير ال ménage وندير هادي vraiment كنعيا. Alors je voulais partager معكم واحد اللعيبه. قلبت الكاميرا. Alors je voulais partager معكم هذا le truc اللي خديته من Miniso. Alors بزاف ديال الناس يقولوا لي راه ماشي Miniso، Miniso. Alors المهم انا تجيني هاد S entre I و خصني نقول لها Z. هادشي اللي قريت، هادشي اللي عرفت. Après واش هما زعما كيقولوا ليه Miniso؟ المهم كنقرا انا زعما en français، هادشي اللي ما عرفتش كل واحد شنو كيقول لها. Alors هذا خديته ب 65 درهم، il est top والله العظيم. ما كنتش زعما متوقعه la qualité ديالو، mais درتو في la caméra ودرتو في التليفون، parce que فاش كيطيح الظلام راكم عارفين ما كيبقاش يصور مزيان. Et هذا c'est de la lumière، voilà، كتبقاي تزيدي فيها بشوية بشويه، هذه كطفى، هذه شويه، هذه زيدي، هذه زيدي، صافي هذا هو le max. دابا ما غاديش تبان لكم، mais je vais essayer اني نوريكم la différence في الليل. في الليل غادي تبان لكم la différence. Alors ce que je voulais vous partager encore، c'est هاد les sous-vêtements اللي كناخذ من عند بيم. انا مكتوبة فيها 95% coton، ماشي 100%، ولكن هادو صبن ورد وكيعجبوني بزاف. ديما كناخذهم من عند بيم، soit هادو soit الملابس الداخلية الاخرين. Bon، c'est toujours du noir et du blanc. المشكلة c'est que كيطيروا. S vraiment ما كنلقاهاش، la preuve que خديت M في الابيض et c'était la seule اللي كانت بقات. المهم هادو صراحة les sous-vêtements، المهم que ce soit هادو، que ce soit داكشي الاخر زعما من عند بيم، كيجيني القطن ديالهم زوين. Alors هادو normalement كناخذهم ب 30 درهم، البارح فاش مشيت لقيتهم ب 19 درهم، mais ما لقيتش S صراحه، c'est bien dommage. Je voulais زعما prendre جوج S من هادي وجوج S من هادي، parce que كنبقى نصبن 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 نصبن، حيت هما اللي كيلبس vraiment، وكيعجبوني هادو اللي كيكونوا السميطات ديالهم رقاق. ايوا صافي، هادشي اللي كاين. شنو خديت اخر؟ خديت واحد ال vernis نوريه لكم. خديت هاد la couleur هادي من عند Flormar، زوينة بزاف، GL 41 whipped cream. المهم هاد la couleur زوينة بزاف. Re les chéries، alors من الكوزينه. المهم ما تدوش على شعري، راه déjà موسخ، donc كنتسنى غير باش ندير هكا شي شوية sport وعاد après باش ندوش في خطره. Donc جيت الكوزينة باش نوجد الغديوه ديالنا ان شاء الله. جبت كفيته الصباح باش décongeler، غادي نديرها هكا مع مطيشه، وغادي ندير معاها بطاطا هكا في الفران. غادي نوريكم بطاطا بواحد الوصفة اللي كتجي لذيذة بزاف في الفران، c'est pas la peine انكم ديروا des frites. شوفوا هذه قبيلة وهي مطنشه. المهم خليكم معايا. Trying to keep out the gold when he looks in her eyes. He don't know he is safe when she says, "Ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. 'Cause somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Oh, rock-a-bye, oh, rock-a-bye, bye, bye. Oh, rock-a-bye, oh, bye, bye, bye. Voilà، alors بطاطا البنات قطعتها بحال هكا، بحال des frites. Alors غادي ندير لها شوية ديال الملحة، شوية البزار، شوية التحميره، والزعتر، وزويته بلديه. Entre-temps انا راني شعلت الفران، غادي نخلط غير هاد البطيطه مع هاد الشيء. عرفتي vraiment كتجي لذيذة بزاف بزاف بزاف، وغادي نخشيها في الفران حتى تطيب على خاطرها. Alors هنايا غادي ندوز نوجد la sauce tomate ديالي، حيت غادي ندير كفيته بمطيشه. Donc الوصفة راه déjà بارطاجيتها معكم وكلشي je pense كيعرفها، donc خليكم معايا نوجدها وعاد نرجع معكم. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. 'Cause somebody's got you. Alors la sauce tomate ديالي تقريبا طابت. هنايا عندي كفيته، voilà عطرتها شوية ملحة، بزار، شوية زعتر، تحميره وقزبر ومعدنوس. صافي غادي نخلطهم نزيد على la sauce tomate ديالي. غنديرها كويورات صغيورين bien sûr. My love, nobody matters like you. She tells him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow up, have a good life. I'm gonna do what I got to do. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby. في المهم هاك الكفيته ديالنا غادي نخليها طيب على خاطرها مع هاد la sauce tomate. Et voilà نطلعو على البطيطه. Voilà ها هي بدات كطيب. شوفوا هاد le truc هذا شحال كيحيد لكم التماره ديال البوطه. Regardez, donc ديما كنديرها soit في les frites ولا هكا فاش تكون la sauce tomate, parce que je vous raconte pas, une fois كتمسحوا البوطه وكديروا هادشي كتوليو بحال ما مسحتو والو. Et autant c'est nickel. Voilà, alors هاديك كنت خديتها ما عقلتش منين صراحة، واش من بيم واش ما عقلتش. المهم y en a un peu partout. شوف ça sort. كفيتها طابت. Voilà, les pommes de terre aussi. Et voilà, هكا كتكون الفيديو ديالنا واجدة. Voilà, ما نقدرش نهزها بلاتي. Voilà كيجيو بحال des frites. De préférence ديروا هادشي لوليداتكم حسن ما تقليوهم وتعطيوهم لهم في الزيت. Je pense pas qu'ils vont faire attention. Alors ما غاديش نتغدى دابا parce que je vais faire du sport شي شوية، غنديكم معايا. مولفه normalement soit كنديرو في الدار soit كنديرو في واحد البلاصة هنايا. Je sais pas واش je l'ai déjà filmé هنايا sur YouTube, en tout cas sur Instagram presque tous les jours je partage معاكم ce que je fais. المهم ما تنساوش تابوني على ال compte ديال Instagram parce que je suis souvent تما, surtout في هاد la période هادي. و دابا j'ai décidé اني نطلع للسطح. المهم هادشي اللي قال لي عقلي, parce que غيكون عندي بزاف ديال les trucs غادي ندير، وراكم عارفين بحال فاش كديروا la corde à sauter وكتبغيو ديروا مثلا المهم بزاف ديال les trucs خاصكم un peu plus d'espace. والدار فاش يكون فيها الاثاث وهذا tu n'es pas libre, tu fais pas زعما دوك les activités ديالك librement quoi. Donc voilà, j'ai décidé نطلع للسطح. فراسكم في هاد الدار هادي c'est la deuxième fois غنطلع للسطح. Bon, on va voir comment ça va se passer. En tout cas غنديكم معايا نمشي نوجد حويجاتي اللي غادي نلبس ونجمع هادشي هكاكا, parce que هادشي مرخوف عندي une fois غنقز غيطيح. Et let's go يزيون. Mais ميمكنش ناكل دابا قبل ال sport حيت غادي نتقال. Bon يلا غولي chéri. المهم انا طلعت للسطح، طلعت معايا داكشي اللي غادي نحتاج. و المهم جو مغيم ما زوينش بزاف franchement. سخفت parce que بديت. Alors غادي ندير غير شي شوية ديال شنو تيقولوا لهم تسخينات. Voilà, donc نسخن راسي شي شوية et après غادي ندير les étirements pour aujourd'hui حيت vraiment les courbatures فيا de A à Z. Donc خاص les muscles ديالي يكونوا هما هادوك. Donc les étirements اولا les échauffements غادي نديرهم غير ب la corde à sauter. راني بديت déjà شي شوية. الجو مغيب، je sais pas واش كيبان لكم بعدا. انا ما كيبانش ليا راسي في الكاميرا، ما كنعرفش واش كيبان كنبان لكم انا ولا ما كنبانش. Donc voilà, let's go، يلا نبداو. Alors les chéris, انا مازال ما بدلتش حوايجي، يلاه هبطت من ال sport، درت هاد الكفيته تسخن والبطيطه. Donc غادي نمشي نتغدى. المهم ما faites pas attention à ma tête، غنمشي نتغدى حيت عييت وفي المود ديال الجوع. و après عاد غادي نمشي ندوش نيت بين ما نبرد. Parmi les choses اللي ما خاصكمش ديروا، déjà قلتها لكم في story في انستغرام. Bon، à propos ديال هادشي ديال sport، وفاش كنعطيكم des conseils داكشي، دائما je les enregistre في à la une عندي في انستغرام، ما تنساوش تمشيو تشوفوهم، voilà، si ça vous intéresse bien sûr. و voilà، donc نتغدى ونبرد شي شويه، ما غاديش ندخل الدوش هكا سخونه، وعاد après عاد نمشي ناخذ دوش ونشوف شنو نديرو في la journée ديالنا. À tout à l'heure les chéries. المهم انا يلاه، المهم تغديت، دوشت، غسلت شعري parce que كان موسخ، ودابا لقيتوني خارجه لل salon de coiffure، غادي نديكم معايا. المهم بس داكشي basique حيت الجو ماشي هو هذاك، ما كاينش الصهد vraiment، كاين واحد الغريبة خفيف. Donc لبست هكا تريكو كميمات قطين وجين وهاد البليغة هادي، صافي، وهادشي اللي كاين. Donc بلا ما نتعطلو يلاه نمشيو، يلا let's go. هاد الصالون اللي غنمشيو ليه هو اللي كندير فيه ال vernis permanent، كنتو سولتوني عليه بزاف بكم. كتبانش la couleur مزيان، المهم راه بارطاجيتها معكم sur انستغرام parce que بزاف ديال البنات سولوني عليه. كنديرها ب 100 درهم عند هاد الصالون شهرزاد، كاين من مورا ال café Black Iris. Let's go. Voilà البنات، المهم انا صايبت شعري، كنديرو bouclé وكتعاودوا ليا ب les plaques باش كيجي شي شوية هكا brillant، et voilà. Alors la cuisine، المهم جيت استراحيت شي شويه، بغيت نوريكم la différence ديال داك ال ring light اللي خديت. دابا راني دايراه، voilà، انا طفيتو هذا شوية شوية بزاف، donc pas mal، صراحة عجبني. Tout à l'heure كنت في الطوموبيل ودرت شوف la caméra parce que كيبان ظلام et une grande différence. Alors اليوم ان شاء الله غادي نوجد la soupe chinoise. La soupe chinoise بزاف ديال المرات وانا كنبارطاجيها معكم، نخلي لكم الوصفة في صندوق الوصف، le vlog اللي كنت درتها فيه ما عقلت الصراحه، المهم خصني نقلب عليه ونخليها لكم في la barre d'infos pour les personnes intéressées. وهادشي اللي كاين. Donc je pense que غيبقى ليا نقول لكم تصبحوا على خير parce que après هادشي غادي نمشي نغسل وجهي وندير dodo ونتفرج وعاد الناس. الا كانوا عجبوكم بحال هاد الفلوغات وبغيتوني نزيد نكمل عليه ندير لكم بحال هاد ال vlog، ما تنساوش les pouces bleus، les commentaires، كنبغيكم بزاف وكنحماق عليكم. انستغرام ديالي ما تنساوش تتابعوني عليه، كنتسناكم تما، صيفطوا لي un message pour créer واحد le lien بيناتنا ان شاء الله، و on se retrouve في la prochaine vidéo ان شاء الله. Gros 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 bisous، ciao ciao.